بعد انتخاب السيد حسين لبيب رئيسا لنادي الزمالك اطلق اكبر شعار كاذب في تاريخ الرياضه العالميه كلها، وهو ايه؟ ان نادي الزمالك هو اكبر قلعه رياضيه. فقلنا نرد عليه دايما بالارقام. قلنا نشوف البطولات اللي حققها الاهلي واللي حققها الزمالك في كل الالعاب منذ انتخاب السيد حسين لبيب رئيسا لنادي الزمالك. تعالوا نشوف كل فريق حقق قد ايه. النهارده الكلام ده بتاريخ الجمعه 20/2/2026. في كرة قدم رجال النادي الاهلي حقق 8 بطولات، نادي الزمالك حقق 3. كرة قدم سيدات النادي الاهلي حقق بطولة، نادي الزمالك 0. كرة طايرة رجال النادي الاهلي حقق 9 بطولات، نادي الزمالك حقق بطولة. كرة طايرة سيدات النادي الاهلي حقق 9 بطولات، نادي الزمالك حقق بطولة. لا عفوا، نادي الزمالك حقق 3 بطولات. كرة يد رجال النادي الاهلي محقق 12 بطولة، نادي الزمالك 0. كرة يد سيدات النادي الاهلي محقق 7 بطولات، نادي الزمالك 0. سله رجال النادي الاهلي محقق 6 بطولات، هم 0. سله سيدات الاهلي محقق 9 بطولات، هم 0. ليصل المجموع احنا محققين 59 بطوله وهم محققين 7 بطولات، ويدعوا بالكذب والزور والتضليل اكبر قلعه. لا، هم اكيد اكبر قلعه مزيفه. مفيش قلعه رياضيه ولا في هرم رياضي في مصر الا النادي الاهلي.